بيكونوا عاملين مسابقه هيكسبوا الناس ايفون، وصاحبه المسابقه بتاخد التليفون بتاع الولد ده وبتكسره بالشاكوش لحد ما بيبوظ خالص، وبيزعلها بيقول لها انت عملتي كده ليه، وبتقول له ما تزعلش عشان لو عرفت تبيع المنتجات بتاعتنا خلال ربع ساعه تكسب ايفون 15. وبيفرح جدا وبياخد الثبت وبيروح يبيع للناس، وبيفضل يعرض على الناس الشغل وبيقنعهم بيه، وفي اللي بياخد منه وفي اللي ما بياخدش، بس الاكترين ما بياخدش. وبعد ما الربع ساعه بتخلص بيكون معاه 6 ومعاه 4، وبيقول لها يعني ايه، يعني كده تليفوني يضيع عليا، وبتقول له لا برضه انت كسبت، وبتدي له ايفون 15 وبتمشي. وبيفرح جدا، بس اول ما بيفتح التليفون بيلاقي ان جواه علبه مرسوم عليها ايفون، وبيتضايق جدا وبيرمي العلبه وبيروح البيت وبيكون مش عارف هيقول لامه ايه عشان حالته الماديه صعبه. بس اول ما بيدخل بيتفاجئ ان البنت اللي ضحكت عليه جوه، وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا، وبتقول له على الحقيقه في الاول كانت ماشيه وشافت امه الفقيره بتحاول تبيع البيت بتاعها فصعبت عليها وادت لها $500، وبعد ما مشيت ابنها جه واخد منها الفلوس، ولما قالت له احنا ندفع بيهم ايجار الشقه بيزعلها ولا ماليش دعوه انا عايز اخرج مع صحابي، وبيهددها انها لو ما جابتش الايفون اللي هي عايزاه هيكسر لها البيت كله. والبنت بتكون سامعه الكلام ده كله، عشان كده عملت الخطه دي عشان يكسر التليفون ويشتغل ويعرف هو قيمه الفلوس اللي امه مش عارفه تجيبها، وبيفضل يعيط وبيتاسف لامه على اللي كان بيعمله معاها.